بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. أهلا بيكم في قناة أم النور. هنحكي مع بعض معجزة بعنوان يا أخويا ما أنا عايش ليه هو أنت فاكر إني مت. القصة بتقول إن كان في دكتور عايش في أبو القرقاس، وكان بيحب البابا كورولوس جدا من أيام ما كان معاه بالجسد. الدكتور ده جاله تلف شديد جدا في القلب، لدرجة إن الدكتور القلب المعالج ليه أمره بإن هو ما ينفعش يسيب سريره نهائيا، حتى الحمام ما يروحوش، كل حاجة تحصل وهو في الأوضة على سريره. كان الحال ده لمدة 3 شهور. طبعا كل ده وصله إن هو يقفل العيادة بتاعته اللي هي كانت مصدر رزق أطفال صغار، وأدى بيه الحال واتحطمت أعصابه وفضل يبكي وزعلان قوي على نفسه، ويقول لنفسه يعني لو كان البابا كارلوس عايش دلوقتي مش كنت رحت له وكان صلالي وكنت خفيت وقمت. بمجرد ما قال الكلام ده وفكر حتى فيه، لقى باب أوضته بتتفتح ودخل البابا كارلوس بمقامه وهيبته الرهيبة، ولقاه بيدق بعصايته في الأرض وبيصيح بصوته بيقوله يا أخويا ما أنا عايش أهو، ليه أنت فاكر إني مت؟ وجاله البابا كرولوس وضغط بشدة على قلبه وقال له خلاص أنت كده خفيت، بس نصيحة بطل صراعات، بطل تطاحن مع المنافسين من أجل الطموحات العالمية الزائلة. وقال له كمان يا حبيبي الحياة هدمة ولقمة، مموت نفسك على إيه؟ هدي شوية وكفاية صراع. واختفى البابا من قدامه ومشى، وطلع الدكتور من الأوضة بتاعته وقام سليم جدا وكأن ما فيهوش أي حاجة. وصمم الدكتور على السفر فورا من أبو قرقاس إلى معهد القلب بالقاهرة، وصمم كمان إنه يسوق السيارة بنفسه، وهو أصلا كان ممنوع إنه يروح للحمام علشان يعرض نفسه على أخصائيين ويثبت المعجزة اللي حصلت له في الحال. وهناك فعلا وصل وكشف عليه فريق من الأطباء برئاسة مدير المعهد نفسه، فاعترفوا كلهم إن اللي حصل له ده معجزة بكل المقاييس، ومعجزة تخرج عن إمكانيات أي طب. بابا كرولوس قديس وشفيع عظيم جدا، بركة وشفاعته تكون معانا. أشوفكم في فيديو جديد من قناة أم النور، اذكرونا في صلاتكم. سلام.